تشيك تشيك. السلام عليكم. الدومين ديال صناعه الالعاب في العالم او البيزنس ديال الجيمنج اون جينيرال كيدخل سنويا فوق من 159 مليار دولار، واحد المبلغ اللي هو كبير بزاف. والثلث ديال سكان العالم كيلعبوا بانتظام، يعني ممكن نسميوهم جيمرز. وبلا شك اي واحد فينا على الاقل لعب شي لعبه في حياته. ممكن تكون لعبتي العاب نينتندو، ولا تكون لعبتي العاب سيجا، اولا جيم بوي، اكس بوكس، بلاي ستيشن، اولا البي سي، اولا ممكن لعبتي في الاسطوره ملك النمور الذهبي. ايامات ما عمرهم غادي يتعاودوا. دابا الامور تطورت، وعشرات السنوات كانت كافيه باش يتطور هذا المجال ويولي من اكبر واكثر المجالات اللي كتدخل الفلوس في العالم. اذا كانت هذه اول مره كتشوف القناه ديالي او عجبك الفيديو، ما تنساش تدعمني بلايك، سبسكرايب، ودير واحد التعليق باش يوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن ديال الناس. في الايام الاولى، يعني في الاربعينيات والخمسينيات، اجهزه الحاسوب كان الحجم ديالها كبير بزاف. وملي كنقول لك كبير فانا كنقصد انه بي سي او الحاسوب قديم قد البيت ديالك، فيه 8 متر على 8 متر. وكانوا الجامعات والشركات الكبار هما الوحيدين اللي كيقدروا يشريو، حيتاش غالي بزاف والناس العاديين ما كانش عندهم فكره لاش صالح هذا الجيل الاول ديال الحواسيب. البدايه ديال صناعه الالعاب كانت في الخمسينيات، من اللي كان علماء الكمبيوتر ديك الساعات كيحاولوا يديروا نماذج او يديروا محاكاه ديال الالعاب اللي كنلعبوها في الحياه الواقعيه، بحال مثلا لعبه لاندين مون، تيك تاك تو، وتينيس فورتو، واللي صايبها ويليام هيكنبوثام سنه 1958. واللي قبل منها في سنه 1940 كانت واحد الاله او ممكن نسميوه كمبيوتر بدائي اللي ما مطورش بزاف، واللعبه اللي كانت كتلعب فيه هي واحد اللعبه سميتها نيم، وهي لعبه احتمالات. داكشي كان ممتع عقليا قبل ما يكون ممتع بصريا. وهاد اللعبه لعبوها 50,000 واحد في ظرف 6 اشهر. واحد الكمبيوتر طوروه في واحد المعهد في امريكا سميتو بي دي بي 1 في سنه 1959، يعني 61 عام هذه. وبيه تصايبت واحد اللعبه سميتها سبيس وور او حرب الفضاء سنه 1961، واللي كتعتبر من اوائل الالعاب اللي تصاوبت ديك الوقيته. وفي هذه اللعبه كنشوفوا انه كاينه واحد السفينه في الفضاء كتحاول تهرب وتبعد من الصواريخ اللي جايه غادي تضربها. واحد الكونسيبت اللي هو بدائي وقديم بزاف، لكن هذه كانت بدايه ديال تطور مجال الجيمنج او الالعاب في العالم. هذه اللعبه هذه اللي تصايبات في الستينيات في 2017، عدد اللاعبين ديالها وصل 87 مليون لاعب. تصور معايا لعبه صدرات في الستينات ومازال كيلعبوا فيها الناس لدابا. حسن من شي العاب خارجين هاد الايامات بالزباله ديال الفلوس. دابا غادي نمشيو لفتره السبعينيات اللي عرفت واحد النقله نوعيه في تطور التكنولوجيا، واللي فيها غادي يصدر الجيل الاول ديال لي كونسول. والسميه ديال هاد الكونسول اللي غنخرج هي ماغنافوكس اوديسي. والفكره ديال هاد الكونسول هادي كانت ديال واحد السيد سميتو رالف باير في سنه 1966، وهو جهاز كتبرونشيه مع التلفازه وكيخدم بالحجرات، فيه جوج مانيطات وكيكونوا معاه كاسيطات، وكيبانوا لك جوج مربعات كتحركهم من الفوق ولا لتحت، ولا كتحركهم من اليمين ولا اليسار، وكيعطوك معاه اغلفه ممكن تلصقهم في التلفازه. وهاد الاغلفه عباره عن صور شفافه لملاعب التنس او الهوكي او لعبه الفار والمش او لعبه الصيد، يعني ما كتلعبش بعينك اكثر ما كتلعب بعقلك. المربع تيتحرك من الفوق للتحت وانت كتخيلو قنيه او كره ديال التنس او كره ديال الهوكي، انت العقل ديالك. تعاون رالف باير مول الفكره ومول النسخه الاوليه ديال الكونسول مع ويليام هاريسون وويليام راش، وصايبوا جهاز اخر سميتو براون بوكس او الصندوق البني، اللي هو نسخه مطوره على الكونسول الاول. وفي سنه 1972 بدا الانتاج ديال هاد الكونسولات هادو، ولا ممكن لك تشريه من اي متجر قريب، ماشي هنا في المغرب، في امريكا. شركه سيجا هي واحد الشركه اخرى سميتها شركه تايتو، من اول الشركات اللي بداو في المجال ديال الاركيد جيمنج. والاركيد هو بحال كونسول كبير كتلوح فيه الفلوس وكتلعب. بدا الانتاج ديالهم وانتشروا في انحاء العالم. كل ماشين اركيد كيكون فيها واحد النوع ديال الالعاب ولا بزاف ديال الالعاب. بالنسبه للناس اللي لعبوا في كينغ اوف فايترز وستريت فايترز او مصطفى او ميتال سلاج غادي يعرفوا هاد لي ماشين اركيد مزيان. في سنه 1972 ولات اتاري اول شركه كتعطي قيمه الالعاب الالكترونيه واللاعبين، واللي مولاها هو الاب الروحي ديال الالعاب اللي سميتو نولان بوشنيل. هذا اتاري صايب واحد الاركيد ماشين، واللعبه اللي كانوا كيلعبوا فيها هي لعبه بونغ، وبدا البيع ديالها سنه 1973. وليتي فيها مشيتي في امريكان في الريستورات في البيران الكازينوات كتلقى هاد الاركيد ماشين وكيلعبوا فيها الناس. وملي زادوا كاع ديك اللعبه ديال السكور ولاو عباد الله مضاربين قدام هاد لي ماشين ديال الاركيد، شكون اللي غادي يحطم وغادي يحقق ارقام قياسيه.
هنا حسات الشركات الكبيره والمستثمرين بلي الالعاب الالكترونيه فيها الفلوس وممكن يدخلوا منها العاقه اللي هي صحيحه. وما بين سنه 1978 وسنه 1985 بان تقريبا 15 شركه جديده، وكلهم كانوا كيديروا محاولات باش يصايبوا الالعاب ويصايبوا كونسولات. يعني بدات المنافسه، ومع بدايه المنافسه كيبدا التنوع. دابا غادي نهضروا على العاب الملتي بلاير. العاب الملتي بلاير هي الالعاب اللي كيلعبوا فيها بزاف ديال الناس في نفس الوقت، وهذا النوع ديال الالعاب ماشي جديد، قديم بزاف، يعني في مرحله السبعينيات. واول مثال على هذا النوع من الالعاب هو واحد اللعبه سميتها امباير، اللي هي لعبه استراتيجيه ما فيهاش جرافيكس، فيها غير الكتابه، يعني كتقرا وكتخدم المخيله ديالك وكتلعبها مع شي واحد كلها وتلفازته. وكانت كتلعب في واحد الجهاز سميتو بلاطو، اللي كان كيتعتبر من اوائل الحواسيب التعليميه، كانوا كيقراو به غير التلاميذ في الجامعات. من بعد هذه اللعبه ديال امباير في نفس السنه جا واحد السيد سميتو جيم بويري وصايب واحد اللعبه اخرى اللي كيلعبوا فيها 32 واحد في نفس الوقت. وهاد اللعبه هذه سميتها سباسين، وكتلعب غير في داك الحاسوب اللي سميتو بلاطو. وهي عباره عن لعبه ثلاثيه الابعاد. منين كتسمع ثلاثيه الابعاد ما تقولش راه انفيديا ولا ام دي ولا شي حاجه، راه غير ثلاثيه الابعاد ديال شحال هذه السبعينات، كيبانوا لك الخطوط كحلين وتلقى تنيش على الالعاب الاخرين. فهاد المرحله بالضبط غتجي موجه من الالعاب الالكترونيه، وبزاف ديال الكونسولات غادي يجيو حتى هما، وغادي يبانوا انواع كثار ديال الالعاب. بدات الثقافه ديال الجيمين كتنتشر، واخا كان داكشي بدائي شويه في السبعينيات، والحواسيب الشخصيه بدات كتبان. وحيتاش انتل صايبات اول معالج اولا اول بروسيسور، غادي تجي واحد الشركه سميتها ميدواي جيمز وغتصايب واحد اللعبه سميتها غانز فايت في سنه 1975، واللي كتعتبر اول لعبه كيبانوا فيها جوج مضربين بالفرده. يعني الا كنتي كتلعب فورتنايت اولا ايبكس اولا الكود اولا فري فاير اولا اي لعبه ديال الشوترز، فاعلم اخي ان هذه اللعبه هي الاصل. في سنه 1976 سيجا غادي تخرج واحد اللعبه اركيد سميتها فونز، والكونسيبت ديالها هو انت لاعب وصايب واحد الموتور. واتاري حتى هي دارت واحد اللعبه سميتها نايت درايفر، وهي لعبه بسيطه كتحاول تصوب وانت في الليل وما تخرجش من الطريق. وواحد اللعبه حتى هي سميتها بريك اوت اللي كاملنا تقريبا لعبنا فيها، يعني محاولات ما بيهاش وكلشي لحد الان مزيان وناضي. في عام 1977 غيتبدل كلشي، وغادي تخرج اتاري واحد الكونسول اللي سميتو اتاري في سي اس، وعند واحد السميه اخرى اللي سميتها اتاري 2600، وداروا لها واحد البلاصه اللي ممكن تدخل فيها الكاسيطه ديال الالعاب. في العام الاول تباع 250 الف كونسول، وفي العام الثاني تباع 550 الف كونسول، وبان لهم ان المبيعات قليله بزاف. والسبب هو ان الامريكيين مازال ما دخلتهم الثقافه ديال التلفازه كولور، يعني الناس في امريكان مازال ما بداوش كيتقداو التلفازات اللي كولور. زائد ان الثمن ديال هذا الكونسول كان غالي، اللي الثمن ديالو 199 دولار، يعني 40 الف مغربيه تاع ديك الوقت. 40 الف مغربيه في 1977 سيدي غادي تشري بها دار وغيشري لك شي حاجه مازال. والمشكل ايضا اللي كان هو ان الناس كانوا كيملوا من هذه اللعبه ديال بونك اللي هي اشهر لعبه عند اتاري. وما نساوش لعبه تانك ولعبه اوتلاو. لعبه سبيس انفيدرز اللي صدرت سنه 1978 واللي باعت منها اتاري 2 مليون ديال النسخ، وهي اكثر لعبه مشهوره من عند شركه تايتو المنافسه لشركه سيجا اللي هضرنا عليها في الاول. هنا غادي يكون تطور جذري اللي غادي يغير التاريخ ديال الالعاب منين بانوا الميكرو بروسيسورات وكونسولات جداد. يعني القضيه غادي تزيان، وغادي يبانوا ايضا مجلات اللي كيهضروا على اخر المستجدات ديال الالعاب والتكنولوجيا الرقميه، واخبار الاستديوهات اللي كيصايبوا الالعاب الالكترونيه. احداث كثيره طرات السبعينيات والثمانينيات اللي منها نينتندو، واحده من الشركات اللي صايبت واحد الكونسول في سنه 1977 واللي سميتو تي في كولور. وشركه اكتيفيجن غادي تبان كاول شركه مطوره للالعاب سنه 1979، واللعبه ديال باكمان غتبان سنه 1980، وغادي تتبعها لعبه دونكي كونغ سنه 1981. واحد المعلومه صغيره اللي هي ان شركه نينتندو ماشي شركه اللي هي جديده يعني خرجت في السبعينيات ولا الثمانينيات، لا راه شركه نينتندو شركه اللي قديمه بزاف من 1889. كانوا في الاول كيصيبوا اوراق دايرين بحال الكارطه، غير هاد الاوراق باش كيلعبوا هما سميتهم هانافودا. كل ورقه من هاد الاوراق هادو عندها قيمه ديالها، يعني بحال الشكل ديال مونوبولي، غير هاد هانافودا هادي كتبقى تحسب فيها. وداروا بزاف ديال المشاريع في الاول قبل ما يديروا الالعاب الالكترونيه، بحال مثلا داروا سيارات الاجره اللي هما الطاكسيات، داروا واحد القناه اللي هي تلفزيه، وداروا شركه ديال الاكل كيبيعوا فيها الروز طيب كتخوي فيه الماء وكتاكل. مايكروسوفت لونصات اول لعبه ديال الطيارات ديالها اللي سميتها فلايت سيميليشن، اللي مؤخرا في 2020 عاودوا صايب واحد النسخه جديده ورياليستيك بزاف والجرافيك فيها. المهم سيدي في العام 1983 طرا واحد المشكل اللي هو منافسه البيسيات
للكونسولات. اختاروا الكونسولات واختاروا الالعاب اللي تقريبا كاملها متشابهه واللي الكاليتي ديالها ناقص، وقلال الالعاب اللي فيهم افكار اوريجينال. واحد اللعبه اللي ممكن تعتبر اسوأ لعبه في تاريخ اتاري اللي سميتها اكسترا تيراستريا، اللي واخدين الفكره ديالها من واحد الفيلم، وهذا الفيلم هذا فيه واحد المخلوق فضائي. تعتبرت هذه اللعبه هذه من اسوأ الالعاب اللي دارت في تاريخ ديال الالعاب الالكترونيه. عامين كانت كافيه باش يوقع واحد الافلاس ديال بزاف ديال الشركات اللي كانوا كسبوا الالعاب الالكترونيه وكسبوا الكونسولات. ولكن ملي وصلت سنه 1985 جات المنقذه اللي هي نينتندو، وجابت معها ناس اللي هو نينتندو انترتينمنت سيستم، وجابوا معاهم واحد الكونسيبت جديد ديال التكنولوجيا اللي هو 8 بيت. يعني من الاخر الاداء غيتبدل والجرافيك يتبدل والصوت ديال الالعاب حتى هو غادي يتبدل. ومن اهم الالعاب ديال نينتندو هما سوبر ماريو بروس، دونكي كونغ، زيلدا، مترويد والعاب كثار. وما نساوش كونسولات بحال الجيم بوي ادفانس، لاوي، نينتندو وسويتش. هاد نينتندو بوحدها خاصها فيديو حيتاش عندها لا ما يتقال، والتاريخ ديالها كبير بزاف وحافل بالانجازات كي يقولوا. وهاد نينتندو كانت هي اللي شاده السوق لدرجه ان الكونسول ديالها ناس ماشي اي لعبه كيقبلوها باش تلعب فيه. يعني الكونسول ديالنا ولا عندك شي لعبه مزيانه جيبها نشوفوها، الا مزيانه راه غادي نشروها، الا ما مزيانه سير اخويا الله يسر عليك. وهاد السياسه اللي خدمت بها نينتندو عاونات باش تطلع الكواليتي ديال الالعاب الالكترونيه اللي كتنشر في السوق. ومن هاد الالعاب هادو اللي كانوا كيتلعبوا في الناس هي ميغا مان ديال كابكوم، كاسلفانيا ديال كونامي، فينال فانتاسي ديال سكوير، ودراغون كويست ديال انيكس. نينتندو كانت ناشره لهاد الالعاب يعني از بابليشر، ونشرت ايضا بزاف ديال الالعاب الاخرين، وكان السبب في ظهور جيل جديد من المطورين والشركات اللي كنشوفوهم في الساحه ديال الالعاب الالكترونيه حاليا. في سنه 1983 نينتندو غادي تخرج الجيم بوي، واللي غادي يكون ثوره في مجال اجهزه الالعاب المحموله، وكانوا كيعطوك معاه ديك اللعبه اللي سميتها تيتريس اللي عقلتوا عليها. ومن بعد هذا الجيم بوي هذا غادي يخرجوا جيم بوي كولور ونينتندو دي اس ونينتندو 3 دي اس، وكلشي تقريبا كانوا ناجحين ابروفد. وفي نفس العام اللي هو 1983 غادي تجي واحد المرحله سميتها مرحله حرب الكونسولات. شركه سيغا صايبت واحد الكونسول اللي سميتو جينيسيس وخدام ب 16 بيت. وفي الاول هضرنا على نينتندو جاب ديك التكنولوجيا ديال 8 بيت، دابا سيغا جابت 16 يعني الدوبل، وهي تقنيه اللي متقدمه بزاف ديك الوقيته، يعني شي حاجه اللي متطوره. المهم هذا الكونسول جديد جا من بعد الكونسول القديم ديال سيغا اللي صايباتو في سنه 1986 واللي كان سميتو سيغا ماستر، اللي ما قدرش يتنافس مع نيس ديال نينتندو. وعلاش التسويق ديال سيغا لو كونسول جديد ديالهم كان ممتاز؟ شافوا ان الاقبال كثير عليه بزاف، اش غادي نديرو؟ غادي نخرجوا الالعاب معلم. وفي 1991 خرجوا اللعبه المشهوره اللي سميتها سونيك، اللي ما يمكنش ما تكونش لعبتي في اللعبه ديالها. ديك الساعه في 2001 كنت كنمشي لواحد الكراج كاين في الدريبه، عنده واحد السيد كنخلص 2 دراهم باش نلعب 20 دقيقه. هي. وفي سنه 1991 نينتندو حتى هي غتخرج واحد الجهاز اللي خدام بتقنيه 16 بيت اللي سميتو سوبر نيس. وفي هاد التسعينات عرفت سيغا ونينتندو واحد المنافسه اللي هي قويه بزاف، وخرجوا لنا مجموعه ديال الالعاب اللي ما عمرهم يتنساو على اي جيمر، بحال ستريت فايتر 2 ومورتال كومبا. وهاد مورتال كومبا كان فيها الدم والعنف والقتل، ووقعوا بزاف ديال المشاكل قضائيه في هذه الفتره هذه لنينتندو وسيغا بسبب بعض الالعاب اللي فيهم الدم والقتيله. وصلت الامور للكونغرس، وهنا فين داروا تصنيفات ديال الالعاب. كاين العاب ديال الدراري الصغار، ديال اللي عندهم 10 سنين، ديال ناقص 14، ديال ناقص 18، وهي غادي. وهذا السيستم هذا باقي خدامين به لدابا. وفي منتصف التسعينيات خرجوا افلام ديال سوبر ماريو بروس، مورتال كومبا وستريت فايترز، وبزاف ديال الالعاب اخرين خداو منهم فكره وداروهم على شكل افلام. شركه سيغا ما دارتش شي نجاح كبير في اليابان بحال نينتندو، ولكن النجاح ديالها كان كبير بزاف في الولايات المتحده الامريكيه. في سنه 1985 شركه سيغا خرجت بواحد الكونسول اللي هو جديد اللي سميتو سيغا ساتورن، وهو اول كونسول كيخدم بتقنيه 32 بت، وهو مطور بزاف على اجهزه 8 و 16 بت، وكيخدم بالسيديات والكاسيت يعني جوج في واحد. وخرجوا تقريبا في نفس الشهر اللي خرجت فيه سوني بلاي ستيشن 1. والسبب علاش خرجت سيغا هذا الكونسول هذا في هذه الفتره بالضبط باش دير المنافسه والضغط على شركه سوني اللي يلاه داخله السوق. كان الثمن ديال سيغا ساتورن يلاه خرج
$399. والثمن ديال بلاي ستيشن يلاه خرج كان $299، يعني تقريبا اقل ب $100. تباعوا تقريبا اكثر من 100 مليون كونسول بلاي ستيشن واحد. والشركه ديال سيجا باعت تقريبا 9 ديال المليون وشي 200 الف. ومن بعد عام ثاني جات نينتندو خرجت واحد الكونسول سميتو نينتندو 64، يعني سنه 1996، وخدام ب 64 بيت، يعني الاداء غادي يكون اسرع والجوده غادي تكون احسن. واخا شركات سيجا ونينتندو طوروا بزاف ديال الحوايج في الكونسولات ديالها وخرجوا العاب بحال سوبر ماريو 64 وفيرتوا فايتر وكانوا العاب ثلاثيه الابعاد، ولكن رغم ذلك ما قدروش يتنافسوا مع سوني دارت واحد الشركه فرعيه اللي سميتها سوني كمبيوتر انترتينمنت، واللي فيها ناس خدامين وكيطوروا الكونسول ديالهم، وخدموا معاهم ايضا 250 مطور ديال الالعاب، وداروا العاب 3 دي حصريه خاصه بهم، ونشروا بزاف ديال الالعاب بحال تيكن 3، ميتال جير سوليد، رايمان، فاينل فانتازي 7. الا جيت نذكر الالعاب كاملين فغادي تخصني شي ساعه ديال المكان عاد نكمل. اشنو طرا؟ سوني جابت العاب اللي الجوده ديالها عاليه بزاف، يعني تقنيا كانت متفوقه بجميع المقاييس. وهذيك فاينل فانتازي اللي هضرنا عليها الاجزاء الاولى ديالها تنشروا بزاف ديال لي كونسول، ولكن فاينل فانتازي 7 تنشرات سنه 1997 غير في البلاي ستيشن، وهي اللي عاونت سوني باش تشهر اكثر. سوني حاليا هي من اكبر الشركات اللي مشهوره واللي عندها وزن ثقيل في مجال الجيمنج. في سنه 2000 يعني 20 عام هذه خرجت سوني بلاي ستيشن 2، واللي كيتعتبر اكثر كونسول تباع في العالم، تباع فيه 155 مليون بلاي ستيشن. وهذا البلاي ستيشن 2 هو اول كونسول كيخدم بالديفيديات، الاول كانوا غير السيديات وكانوا الكواست. وفي نفس الوقت خرج دريم كاست ديال سيجا سنه 1999، ونينتندو خرجت الجيم كيوب سنه 2001. يعني المنافسه بدات وما كان يخرج من هنا خرج من ليه. مايكروسوفت تدخل مع حتى هي سنه 2001 وغادي تخرج لهم اكس بوكس. المهم دريم كاست كان كيتعتبر من احسن لي كونسول اللي خرجوا ديك الوقيته، وبزاف ديال الناس كيقولوا بانه كونسول سابق لوقته حيت كنتي تقدر تلعب فيه اونلاين، والسبب انه ما تباعش بزاف وما تشهرش بزاف لحقاش ما داروش ليه خطه تسويقيه محكمه. يعني الماركتين ديالو ما كانش. 2005 و2006 ثلاثه الشركات هما مازال اللي واقفين على عرش الالعاب الالكترونيه والكونسولات، اللي هما سوني مولات بلاي ستيشن 3، ومايكروسوفت مولات الاكس بوكس 360، ونينتندو مولات الوي. العابهم كاملين تقريبا متنوعه وكتلعب اش دي، الا البلاي ستيشن 3 كنتي تقدر تلعب بلوراي، يعني الكواليتي ديال الجرافيك ناضيه ديال بصح. واول مره من شحال هذه سوني غادي تحس بالمنافسه ديال نينتندو وديال مايكروسوفت. الاكس بوكس 360 كان كيتعتبر تقريبا بحال بلاي ستيشن في الجرافيك، وخد بزاف ديال الجوائز سنه 2007، اكثر من البلاي ستيشن، اكثر من البي سي، اكثر من لاوي ونينتندو دي اس. وايضا الكينيكت اللي هي واحد التكنولوجيا اللي خرجتها مايكروسوفت، وهي واحد الجهاز كتحطو قدامك وكيقرا التحركات ديالك، يعني انت كتلعب وكتحرك ماشي جالس في بلاصتك. وهذا الكينيكت هذا عاونها باش تزيد من المبيعات ديالها ودير بلاصتها اكثر في السوق. ولاوي واخا مقارنه بلاي ستيشن واكس بوكس 360 التكنولوجيا ديالها متواضعه بزاف، لكن قدرت انها تنافس هاد الكونسولات الكبار بسبب المونيتورات ديالها اللي كيخليو جميع الاعمار يقدروا يلعبوا فيها. مع انتشار الهواتف او السمارت فونز غادي يبانوا العاب الموبايل، وابسط مثال لعبه انجري بيرد اللي دخلت تقريبا 200 مليون دولار 2012. غادي يبدا الجيل الثامن ديال الالعاب الالكترونيه والكونسولات او الجيمين اون جينيرال في سنه 2013، وغادي يخرج بلاي ستيشن 4 واكس بوكس 1 ونينتندو ويو اللي ممكن تلعب فيه بلا ما تبروشيه مع التلفازه. ولكن واخا هكاك ما صدقش ليه، وبقات سوني ومايكروسوفت هما اللي شادين السوق. في سنه 2016 سوني خرجت افضل واقوى نسخه ممكنه ديال الكونسول اللي هي بلاي ستيشن 4 برو، واللي كيخدم بال 4K. وكنظن ان البلاي ستيشن 5 اللي غادي يخرج الشهر الجاي غادي يكون شي حاجه للخيال العلمي. في بدايه 2017 نينتندو غادي تخرج نينتندو سويتش، الكونسول الوحيد اللي ممكن تبرونشيه مع التلفازه او لا تلعب فيه هو نينتندو. ومايكروسوفت ايضا في اواخر 2017 غادي تخرج اكس بوكس 1 اكس، يعني في هاد الاواخر غادي تلقى غير دوك الشركات اللي مشهورين مضاربين شكون اللي غادي يصايب احسن كونسول. وكنلاحظوا مؤخرا انهم بقاو الشركات كثار كيف ما كانوا الشركات في الاول، ومجال الجيمين غادي يولي يبعد على التلفازه شويه بشويه، وغادي يولي الفيرتوال رياليتي هو اللي غادي يحكم مجال العاب في المستقبل. ما هضرتش على البي سي بزاف حيتاش هو موضوع بحد ذاته اللي كبير، هضرت عليه باختصار فقط، يعني غير الاول ديالو. ما هضرتش ايضا على بزاف ديال الالعاب والمطورين اللي ممكن نديروا لهم شي فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساش تبارطاجي وديروا واحد لايك وشي تعليق في التحت، ضروري غادي نجاوبك. والسلام عليكم، بيس.